بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة ان شاء الله هننفذ مع بعض استبار كروشيه بغرزة مجسمة شكلها حلو جدا، وان شاء الله هتلاقيها سهلة جدا في شغلها. ده كده شكل السليبر، الغرزة هتشغله شكل حلو جدا. انا هنا اشتغلت السليبر لمقاس يلبس 36 37، وان شاء الله واحنا شغالين مع بعض في الفيديو هقولك ازاي تشتغليه لاي مقاس انت عايزاه. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه السليبر، اشتغلت بخيط اليس بيبس كريم وبإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم. أخد مني في الفردتين 60 جرام من الخيط. طبعا كمية الخيط هتختلف حسب المقاس وحسب نوع الخيط اللي هتشتغلي بيه. هنا يفضل تشتغلي بخيوط تكون متوسطة السمك أو رفيعة، بلاش الخيوط السميكة عشان الغرزة مجسمة. ممكن كمان تشتغليه صيفي او شتوي بانك تشتغلي بخيوط تكون قطن متوسطة السمك، هيبقى معاكي سليبر صيفي حلو جدا. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ السليبر. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. ولو بتشتغلي المقاس أكبر هتشتغلي 14 سلسلة. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، ودول بنعتبرهم سلسلتين ارتفاع، يعني مش بنحسبهم عمود. هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي على أول سلسلة اللي هي رقم 3. تبدأي تشتغلي على كل سلسلة عمود بلفة، يعني هيبقى عندك 13 عمود بلفة أو عدد السلاسل اللي اشتغلتيها. هتشتغلي كده على كل سلسلة عمود بلفة لحد آخر سلسلة. أنا كده اشتغلت على كل سلسلة عمود، فبقى عندي ارتفاع سلسلتين و13 عمود. بعد كده هتشتغلي سلسلتين وبتلفي الشغل، وعلى نفس السلسلة اللي اشتغلتي عليها آخر عمود هتشتغلي عمود. هنبدأ هنا نشتغل على السلاسل على كل سلسلة عمود. تلفي كده وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. كده اشتغلنا أول عمود. على العمود اللي هنا يعتبر التاني معانا هتشتغلي عمود وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. كده عمودين. على نفس السلسلة اللي اشتغلنا عليها العمود اللي تحت بتشتغلي العمود التالت، وبتكرري بنفس الطريقة كده، فهيبقى عندك من بعد السلسلتين 13 عمود. هتكرري كده لحد آخر سلسلة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، هنا أنا عندي 13 عمود، انت هيبقى عندك عدد الأعمدة نفس عدد السلاسل اللي بدأتي بيه. آخر السطر الأول بتشتغلي سلسلتين وبتقفلي منزلقة على أول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده على أول عمود، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. فكده السطر الأول عندنا 13 عمود، سلسلتين 13 عمود، يعني إجمالي عدد الأعمدة 26 عمود بلفة. بعد كده بقى بتظبطي الخيط ده وبتقصي. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين الارتفاع، وهنشتغل على كل عمود عمود. فتروحي كده على أول عمود تشتغلي عليه عمود، على التاني عمود، على التالت عمود، وبتكرري كده لحد ما تشتغلي على آخر عمود اللي هو قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على 13 عمود على كل عمود عمود، هنا بندخل جوه السلسلتين وبتشتغلي عمود سلسلتين عمود، عمود وسلسلتين وعمود، وده اللي بيزود عدد الأعمدة معانا، عمودين في كل جنب. تمام. بعد كده بتلفي وبتشتغلي على نفس الأعمدة على كل عمود عمود. تلفي كده وتشتغلي على أول عمود يقابلك عمود، على التاني عمود، وبتكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر عمود بتشتغلي عليه عمود، آخر عمود اللي هو قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للعمود اللي قبل السلسلتين اشتغلتي عليه آخر عمود، هنا هندخل جوه السلسلتين ونشتغل زي الجنب الأول، عمود وسلسلتين وعمود، وبنقفل بمنزلقة على أول عمود. السلسلتين دول سلسلتين ارتفاع بس. فاحنا كده في السطر التاني عندنا 15 عمود سلسلتين، 15 عمود سلسلتين، يعني إجمالي عدد الأعمدة 30 عمود بلف. السطر التالت بدايته برضه بترتفعي السلسلتين، وهنشتغل على العمود اللي قفلنا عليه اللي هو أول عمود، هتشتغلي عليه عمود، وبنكرر كده على كل عمود بنشتغل عمود.
هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد آخر عمود اللي هو قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلتي للعمود اللي قبل السلسلتين، بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمود وسلسلتين وعمود، وبعد كده بقى بتلفي وتشتغلي على كل عمود عمود لحد برضو ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين تشتغلي عليه آخر عمود. آخر السطر بعد ما اشتغلتي على آخر عمود عمود بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمود وسلسلتين وعمود، وفي آخر السطر هتلاقي عندك عمود اللي هو زودناه تحت، هتشتغلي عليه عمود وتقفلي بمنزلقة على أول عمود، تسيبي ارتفاع السلسلتين وتقفلي على أول عمود. فكده احنا في السطر الثالث عندنا عدد الأعمدة بقى 17 عمود سلسلتين 17 عمود سلسلتين، يعني إجمالي عدد الأعمدة 34 عمود. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي العمود على آخر عمود قبل السلسلتين بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمود وسلسلتين وعمود، وبتلفي بقى وبتشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على العمود اللي قبل السلسلتين عمود بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمود وسلسلتين وعمود، وهنا هتلاقي في آخر السطر عمودين اللي هما زودناهم في السطور اللي تحت، فهتشتغلي كده عمود على عمود وعمود على العمود اللي بعده وبتقفلي بمنزلقة على أول عمود. احنا كده في السطر الرابع عندنا 19 عمود سلسلتين 19 عمود، يعني إجمالي عدد الأعمدة 38 عمود. أنا هشتغل سطرين كمان بنفس الطريقة كده اللي هما هيبقوا الجزء اللي تحت عند مشط الرجل. انتي لو شغالة المقاس أصغر تمام فهتشتغلي أو بخيط أسمك برضو هتشتغلي معايا السطر الجاي بالطريقة اللي هقولها لك ومش هتشتغلي السطر السادس. تمام. السطر الخامس بدايته هترتفعي سلسلتين 1 2 وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للعمود اللي قبل السلسلتين، لو انت شغاله المقاس اصغر او لو الخيط اسمك معاكي فهيبقى ده اخر سطر معاكي. تمام. فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين وبعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود، ولما توصلي للجنب التاني برضو بتشتغلي هنا عمودين وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود. ولما اشتغل السطر السادس مش بتشتغلي معايا، ولما اجي بقى اشتغل سطر الغرزة بتشتغلي. اما لو هتشتغلي نفس المقاس ونفس سمك الخيط فبتشتغلي السطر ده اللي هو بيبقى قبل الاخير معانا، بنشتغله بنفس الطريقة اللي هي جوه السلسلتين بنشتغل عمود وسلسلتين وعمود وبعد كده بنشتغل على كل عمود عمود. تمام. وانا كده لسه فاضل لي سطر، لكن انت لو المقاس اصغر او لو الخيط اسمك هيبقى ده اخر سطر معاكي زي ما قلت لك في مشط الرجل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، لو انت هنا اشتغلتي عمودين هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، ده في حاله لو الخيط اسمك او لو المقاس اصغر. اما لو شغاله زي كده فهتشتغلي جوه السلسلتين عمود وسلسلتين وعمود. تمام. وعلى كل عمود هيبقى عندك عمود في الاخر، فكده كده هيبقى عندك في الاخر 3 اعمده 1 2 3 وبتقفلي بمنزلقة على اول عمود. انا كده في السطر الخامس عندي 21 عمود سلسلتين 21 عمود سلسلتين، يعني اجمالي عدد الاعمدة 42 عمود. اما انت لو اخرج السطر الخامس فهيبقى عندك 42 عمود من غير سلاسل. لو اشتغلتي المقاس اصغر فمش هتشتغلي معايا السطر ده، اما لو شغاله المقاس اللي انا شغالاه فهتشتغلي معايا نفس السطر ده كده اللي هو السادس. هترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود، تشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمودين، عشان ده كده اخر سطر معانا في الجزء ده. هتشتغلي عمودين جوه السلسلتين وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلنا للسلسلتين، هنا برضو هتشتغلي عمودين جوه السلسلتين
وفي آخر السطر هتلاقي عندك 4 أعمدة هتشتغلي على كل عمود عمود. 1 2 3 4 وتقفلي المنزلقة على أول عمود. ده كده السطر السادس معانا. 1 2 3 4 5 6. احنا كده في السطر السادس بقى عندنا 46 عمود، مفيش سلاسل خالص. ودلوقتي هنشتغل الغرزة. الغرزة هنشتغلها على 21 عمود، فهشتغل معاكي بالطريقة اللي هتشوفيها. لو انت مزودة في عدد الأعمدة أو مقللة، فانت لو مقللة هتقللي عمود عن البداية وهيبقى عندك عمود برضو أقل عن النهاية، ولو مزودة هيبقى عندك عمود زيادة عن البداية وعمود زيادة في النهاية. تمام. ودلوقتي هنشتغل السطر الأول من الغرزة. هترتفعي سلسلتين وهنبدأ نشتغل على كل عمود عمود لحد ما يبقى عندنا 20 عمود. ده لو شغالة زي، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما يبقى عندك 20 عمود. أنا كده اشتغلت 20 عمود. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. نعد تاني كده. ارتفاعي سلسلتين اهو. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. لو انت مزودة هيبقى عندك عدد الأعمدة أكتر، ولو منقصة في سطر هيبقى عندك عدد الأعمدة أقل. تمام. ودلوقتي هنبدأ في الغرزة. في الأول هتشتغلي سلسلتين، بعد السلسلتين بتسيبي عمود وتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. يبقى كده سيبنا عمود. هنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 سلسلة وبنكرر. نسيب عمود ونشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 وسلسلة وبنكرر. نسيب عمود ونشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 سلسلة، نسيب عمود ونشتغل 3 أعمدة. 1 2 3 سلسلة ونسيب عمود ونشتغل 3 أعمدة. 1 2 3. كده احنا اشتغلنا 3 أعمدة كررناها 5 مرات. 1 2 3 4 5. ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلة. قبل أول 3 أعمدة عندك سلسلتين، بعد آخر 3 أعمدة بيبقى عندك سلسلتين، وبتسيبي عمود وتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5. يبقى انت هيبقى عندك في أول السطر 20 عمود وفي آخره 5 أعمدة وما بينهم الغرزة. ده كده أول سطر من الغرزة، واحنا عندنا الغرزة تكرار لسطرين اتنين. بعد كده هتشتغلي منزلقة على أول عمود. يبقى ده كده السطر الأول من الغرزة عبارة عن 3 أعمدة سلسلة. السطر التاني من الغرزة بدايته بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر عمود قبل السلسلتين. أنا هنا هيبقى عندي 20 عمود، انت عدد الأعمدة هيختلف عني. تمام. طيب في حالة لو انت كده لقيتي الجزء ده ضيق معاكي، فانت هنا ممكن تزودي عدد الأعمدة عمودين أو 3. فلو زودتي 3 هيزيد معاكي سنتي مثلا فهيوسع. تمام. عشان برضو ايه لو نفترض انه طلع صغير. في أي حالة برضو لو بتشتغلي أي لكلوك او سليبر تمام ولقيتي ده معاكي فبتزودي عدد الاعمده اللي في الظهر، مش بيغير حاجه من الغرزه. هتشتغلي دلوقتي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسله. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وزي ما قلت لك ده قدم الرجل عندنا من تحت، فمفيش مشكله لو زودتي في عدد الاعمده مش هيقلل حاجه في شكل الغرزه. تمام. كده وصلنا للعمود اللي قبل السلسلتين وهنشتغل الغرزه وهي غرزه البف. اول حاجه بتعملي سلسلتين. السلسلتين دول هيبقوا فوق السلسلتين وهنشتغل بالطريقة اللي هتشوفيها. هنشتغل غرزة بف من 4 أعمدة. تاخدي لفة على الإبرة، تدخلي جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة، تسحبي الخيط وتعلي إيدك لفوق. ده كده أول عمود. تاخدي لفة على الإبرة، تسحبي الخيط وتعلي إيدك لفوق، تاخدي لفة على الإبرة، تسحبي الخيط وتعلي إيدك لفوق. ده كده تالت عمود. تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وتعلي إيدك لفوق. فاحنا كده يعتبر أخدنا اللفات بتوع ال4 أعمدة. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه السلسلة تعملي نفس الكلام.
تاخدي لفات 4 أعمدة، 1 2 3 4. فكده احنا عندنا اللفات اهي كلها بتوع ال4 أعمدة هنا وال4 أعمدة هنا واللفة الأساسية. هناخد اللفات كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة. طبعا انت هتاخديهم بسرعة بس انا عشان الكاميرا. تمام، خدناهم كده بسحبة واحدة زي ما شفتي. تقفلي عليهم، ده كده هيبقى شكلها. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. وممكن هنا تشتغلي 4 سلاسل، يعني يبقى الفرق ما بين الغرزة والغرزة 4 لو حسيتي ان الجزء ده هيضيق معاكي كده هيشد. تمام، هنكرر نفس الغرزة دي. تمام، فهتدخلي جوه السلسلة. يبقى احنا كده جوه السلسلة بنشتغل تاني غرزة بف واول غرزة بف من اللي بعدها. تدخلي كده وتشتغلي، تاخدي لفات 4 أعمدة، 1 2 3 4. تدخلي جوه السلسلة اللي بعدها تاخدي لفات 4 أعمدة، 1 2 3 4. هناخد اللفات كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة. بسم الله كده وناخدهم كلهم بسحبة واحدة. تمام، هتقفلي عليها. بعد ما تقفلي عليها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. وفي حالة لو الخيط رفيع ممكن يشد معاكي فبتشتغلي 4، مفيش مشكلة. متكرري، 1 2 3 4. جوه السلسلة اللي بعد ال3 أعمدة، 1 2 3 4. تاخدي اللفات كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة، وبعدين تقفلي عليهم وتشتغلي 3 سلاسل أو 4 زي ما انت شغالة، 1 2 3. ساعات برضو من ايد لايد بيختلف الشدة، فممكن تلاقي نفسك اشتغلتي 3 سلاسل ده معاكي. هنكرر تاني، 1 2 3 4 1 2 3 4. تاخدي اللفات كلهم كده مع بعض بسحبة واحدة وتقفلي عليهم في الأول، وبعدين تشتغلي 1 2 3. وصلنا لآخر واحدة. هتاخدي كده تدخلي كده وتشتغلي آخر غرزة، 1 2 3 4. 1 2 3 4. تاخدي اللفات كلهم مع بعض بسحبة واحدة وتقفلي عليهم، ودي كده آخر غرزة. فبعد آخر غرزة بيبقى عندك سلسلتين زي ما كان قبل أول غرزة عندك سلسلتين، 1 2. وتشتغلي على كل عمود عمود نفس عدد الأعمدة اللي بيبقى عندك دايما في آخر كل سطر. وهنا برضه لو لقيتي لسه ضيق ممكن تزودي عمود في الجزء ده. ده كده كده الرجل من تحت مش بتبان فيها ايه تغيرات الغرزة، وتقفلي بمنزلقة. فاحنا كده زي ما انت شايفة دي كده الغرزة معانا. اتكررت كام مرة؟ 1 2 3 4 5، 5 مرات. هما دول السطرين اللي بيتكرروا معاكي، فانا هكررهم معاكي مرة وانت بتكرريهم بعد كده. اول سطر بترتفعي السلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما بتوصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هتشتغلي السلسلتين اللي بيبقوا عندك قبل الأعمدة، وهنا هنشتغل ال3 أعمدة على قفلة الغرز. تمام، احنا هنا اشتغلنا غرزتين بف وقفلناهم مع بعض. بتدخلي كده وتشتغلي ال3 أعمدة، 1 2 3. يبقى ال3 أعمدة اشتغلناهم مطرح ما قفلنا الغرزتين مع بعض. بعدهم بيبقى فيه سلسلة. طب نفترض ان الجزء ده ضاق معاكي، ممكن تشتغلي سلسلتين. تمام، هتروحي على قفلة غرزتين البف اللي بعد كده، تدخلي اهو وتشتغلي 3 أعمدة وسلسلة. وزي ما قلت لك احنا ليه بقول لك هنا تزودي، لان ممكن الجزء ده لو ايدك بتشد في الشغل يشد معاكي فتشتغلي سلسلتين. يبقى ده اللي بيتكرر معاكي على قفلة غرزتين البف مع بعض. بتشتغلي 3 أعمدة سلسلة أو سلسلتين، مش أكتر من كده. 3 أعمدة سلسلة، 3 أعمدة. كده وصلنا لل3 أعمدة رقم 5 اللي هما بعدهم هيبقى الأعمدة، فبتشتغلي سلسلتين
يبقى السلسلتين دول بيبقوا فوق بعض كده، وبتشتغلي عدد الأعمدة اللي بيبقى عندك في الآخر. يبقى ده كده السطر الأول من الغرزة، سلسلتين وبعدين بتشتغلي 3 أعمدة سلسلة متكررين 5 مرات، وبعد ال3 أعمدة رقم 5 بتشتغلي سلسلتين. زي ما قلت لك لو حبيتي تزودي السلسلة بيبقوا سلسلتين ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم، مفيش أي مشكلة. هتشتغلي كده وتشتغلي عدد الأعمدة اللي في الأول لحد ما توصلي لآخر عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلنا لآخر عمود قبل السلسلتين، هنشتغل السطر التاني من الغرزة، وهما دول السطرين اللي هيتكرروا معاكي. فبتشتغلي في الأول سلسلتين، وبتشتغلي غرزتين البف اللي ورا بعض. أول غرزة منهم بتبقى جوه السلسلتين، فبتشتغلي كده تاخدي لفات 4 أعمدة، كده 1 كده 2 كده 3 وكده 4. تدخلي جوه السلسلة، أو لو شغالة سلسلتين بتدخلي جواهم وتاخدي لفات ال4 أعمدة اللي بعدهم، 1 2 3 4. وبعد كده بتاخدي اللفات كلها مع بعض بسحبة واحدة، سهلة اهي. هي بس أول مرة عشان ايه الغرزة كانت ساقعة، الإبرة كانت ساقعة. هتقفلي عليهم تمام، وبعد كده بتشتغلي 3 سلاسل أو 4 زي ما انت شغالة تحت. تمام، هتشتغلي بعد كده نفس الغرزة، هتدخلي جوه السلسلة اللي اشتغلتي عليها، اللي هي اشتغلتي عليها تاني غرزة اللي هي قبل ال3 أعمدة، وتشتغلي تاني واحدة، 1 2 3 4 1 2 3 4. وتاخدي اللفات كلهم مع بعض كده بسحبة واحدة، تقفلي عليهم، وبعد كده تشتغلي 3 سلاسل أو عدد السلاسل اللي اشتغلتيها تحت ما بين الغرزة واللي بعدها. هتكرري كده غرزة بف غرزة بف، تقفليهم مع بعض وتشتغلي عدد السلاسل 3 أو 4 زي ما اشتغلتي لحد ما توصلي انك بتشتغلي جوه السلسلتين زي تحت كده. بعد ما اشتغلتي الغرزة اتكررت معاكي 5 مرات، 1 2 3 4 5. في الآخر بتشتغلي السلسلتين وبتشتغلي عدد الأعمدة اللي في الآخر، وبتقفلي وبتكملي كده، وبتكملي بقى السطور اللي جاية تكرار لسطرين. تمام، بتكرري في سطرين الغرزة اللي احنا اشتغلناهم مع بعض لحد ما توصلي للجزء ده في القدم. تمام، اللي هو نص القدم عند بداية ما الرقبة بتبدأ معانا تعلى كده. فأنا هنا زي ما انت شايفة الجزء ده، أنا هنا اشتغلت الغرزة كررتها 5 مرات، 1 2 3 4 5. انت بتكرري الغرزة لحد ما توصلي للجزء ده. طبعا عندك ممكن يبقى عدد الغرزة متكرر أقل أو أكتر حسب المقاس وحسب سمك الخيط، وبرضه حسب مسكة إيدك في الإبرة. فممكن تكرر 4 بس، وممكن تكرر 6 كمان. هتكرري بقى في الغرزة لحد ما توصلي للجزء ده كده، وهنرجع نشتغل مع بعض الجزء التاني. أنا كده كررت سطرين الغرزة لحد ما تكرروا معايا 5 مرات، 1 2 3 4 5. وصلت للجزء اللي هوريهولك دلوقتي. وصلت للجزء ده كده زي ما انت شايفه، اول ما الرقبه بدات تعلى معانا. اما لو انت عايزه الجزء ده يبقى قصير او مقاس اصغر، او عايزاه مش يبقى كبير بقى الغرزه تبقى باليرينا كده صغيره، فممكن تشتغلي عدد السطور اقل. دلوقتي بقى هنشتغل الجزء التاني اللي هو هيبقى سطور رايح جاي، هيبدا معانا من اول ال3 سلاسل اللي قبل اخر غرزه لحد ال3 سلاسل اللي بعد اول غرزه. هنشتغل كده السطور رايح جاي، وهتبقى هي الجنبين والقدم من تحت. بعد ما خلصتي وصلتي لاخر سطر عندك، بتاخدي لفه على الابره كده وتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتخلي حته خيط صغيره احنا كده كده هناخده تحت الشغل واحنا شغالين. هتثبتي اللفه كده تنزليها عشان تبقى في سوى السطر، وهنبدا بقى في السطر هيبدا معانا من اول ال3 سلاسل. فهتعملي عقده البدايه، وهنا عندنا اهي اول غرزه اللي هي ال5، هتركبيها كده جوه السلاسل اللي قبل اخر غرزه اللي هي رقم 5، وهترتفعي سلسلتين دول سلسلتين ارتفاع. فاحنا هنا هنشتغل جوه السلاسل اللي قبل الغرزة عمود واحد بس. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وبتشتغلي عمود. تمام، بعد كده بتدخلي على قفلة الغرزتين مع بعض بتوع البف، تشتغلي عمودين، 1 2 جوه السلسلتين عمودين، 1 2. يعني احنا في الجزء ده كده اشتغلنا 5 أعمدة. السلسلتين الارتفاع دول مش بيتحسبوا معانا عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود، ونبقى واخدين معانا الخيط تحت الشغل. اشتغلي كده عمود 2
لو ما كان عندنا في آخر السطر 5 أعمدة. 3 4 5. وهنا وصلنا لقفلة السطر، فهنشتغل عمود تحت المنزلقة اللي قفلنا بيها السطر، وكده هيزيد معانا عدد الأعمدة في الجزء ده كده عمود عن ما كان عندنا. احنا كان عندنا زي ما انا شغالة كده كان في أول السطر 20 عمود وفي آخره 5، يعني 25. كده زاد عمود بقوا 26. هتسيبي بقى الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل من الأول، وتبدأي تاخدي الخيط اللي كنتي قافلة بيه السطر، وتشتغلي كده على أول عمود يقابلك عمود، وتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر عمود. تمام، هتشتغلي كده لحد تبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل لحد آخر عمود قبل السلسلتين. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود. وصلت فين؟ للسلسلتين. هنشتغل جوه السلسلتين عمودين، ومطرح قفلة الغرزتين مع بعض بتشتغلي عمودين، وجوه السلاسل بتشتغلي عمود. فأنا كده عدد الأعمدة عندي ارتفاع سلسلتين و36 عمود. انت عندك عدد الأعمدة هيختلف حسب المقاس اللي انت شغالة بيه. تمام، زي ما انت شايفة كده، ده الجزء ده هيبقى بدايته كده لحد هنا، ده الجنبين والقدم من تحت. أما الجزء ده هيبقى فتحة القدم من قدام اللي هي هتبقى بقى الرجل زي ما انت شايفاها كده. هو السطر اللي احنا اشتغلناه ده اللي بيتكرر معانا ان احنا بنرتفع سلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على كل عمود عمود. اول عمود منهم على العمود الاول. تمام، يعني احنا عندنا ارتفاع السلسلتين دول ارتفاع بس، فبنشتغلوا على اول عمود. هتشتغلي كده على اول عمود عمود، وعلى التاني عمود، والجزء ده كله هيبقى عبارة عن أعمدة. تمام، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود، واخر عمود بتشتغليه على العمود، ما بنشتغلش على ارتفاع السلسلتين. تمام، بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي لاخر عمود، اشتغلنا على اخر عمود، ما اشتغلناش على ارتفاع السلسلتين. تمام، هترتفعي السلسلتين وبتلفي الشغل وبتشتغلي على اول عمود عمود، وبيبقى هو ده السطر اللي بيتكرر معاكي، انك بترتفعي سلسلتين وتشتغلي على اول عمود عمود، وبعدين تشتغلي على كل عمود عمود، واخر عمود بتشتغليه على اخر عمود. ما بنشتغلش على ارتفاع السلسلتين. هتشتغلي كده لحد ما توصلي ان انت تبقي سايبه قيمه سطر واحد بس. السطر ده هنيجي نعمل عليه تناقص في النص عشان السليبر ما يبقاش فيه بوز. هنعمل تناقص على سطر واحد بس. فهتشتغلي لحد ما تسيبي على قفله السطر عندك، على قفله الطول عندك، يبقى فاضل لك سطر واحد. فانا هنا اشتغلت كام سطر؟ اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلت 10 سطور، وبعد كده عملت السطر ال11 هو اللي عليه التناقص. فانت بقى انا هكملهم كده 10 سطور، انت هتكمليهم 10 9 11 زي ما يطلعوا معاكي. المهم انك تبقي سايبه سطر واحد بس اللي هنيجي نعمل عليه التناقص. هتكملي كده ونرجع نكمل. ورجعت لك تاني بعد ما كملتهم 10 سطور. هنعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انا كملتهم 10 سطور، انت هتكمليهم لحد ما يبقى عندك فاضل سطر واحد بس اللي هنشتغله مع بعض دلوقتي. اول حاجه هتتني الشغل كده. تمام، وهتحطي ماركر او حته فتله في النص بالظبط كده. تمام، انا هنا عندي 36 عمود، ارتفاع السلسلتين و36، فانا هنا هعمل تناقص على 4 اعمده. هشتغل في الأول عدد من الأعمدة، وبعدين أعمل التناقص على الأربعة، وبعدين أشتغل عدد الأعمدة اللي بعد كده. فأنا عندي هنا 36 عمود، يعني هنا هشتغل في الأول 16 عمود، وبعدين أعمل تناقص على أربعة، وبعدين أعمل 16. انتي برضو هتشوفي كده عدد الأعمدة عندك قد إيه، وفي النص كده تحطي العلامة وبرضو تحسبيها أكتر، فتشوفي كده عدد الأعمدة قد إيه، تطرحي منه 4 والناتج بتقسميه على 2. نصه بتشتغليه في الأول والنص التاني بتشتغليه بعد التناقص. لو طلع العدد عندك فردي فبتشتغلي العدد النص الأصغر، يعني نفترض مثلا طلع عندك العدد 25، فبتشتغلي في الأول 12 وبعدين بتشتغلي 13 بعد التناقص. بداية السطر هترتفعي سلسلتين وهتشتغلي نص عدد الأعمدة اللي طلعلك بعد ما طرحتي الأربعة. فهتلفي الشغل كده وتشتغلي على أول عمود عمود، وأنا هنا هكملهم 16 عمود. هتشتغلي انت بقى عدد الأعمدة اللي طلعلك، وبعدين هنيجي نعمل التناقص. أنا كده اشتغلت ارتفاع سلسلتين و16 عمود، ودلوقتي هعمل التناقص على 4 أعمدة. انت هتشتغلي نص عدد الأعمدة اللي طلعلك.
تمام. او بتشتغلي التناقص قبل النص كده مطرح ما حطيتي العلامة قبلها بعمودين وبعدها بقى والعمود اللي كان عليه العلامة وعمود، يعني هنعمل على 4 أعمدة. العمود التالت هيبقى هو اللي كان عليه العلامة. بعد ما اشتغلنا عدد الأعمدة هنا هنشتغل 4 غرز حشو هنجمعهم مع بعض كده بغرزة واحدة. فهتدخلي كده على أول عمود تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، على تاني عمود تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، على التالت وعلى الرابع. فكده عندنا 4 لفات واللفة الأساسية هتاخديهم مع بعض كده مع بعض بسحبة واحدة. تمام، خدناهم كلهم مع بعض بسحبة واحدة. بعد كده بترجعي تشتغلي على كل عمود عمود. كده احنا عملنا تناقص وغرزة الحشو على ال4 أعمدة، جمعناهم مع بعض كده بغرزة واحدة. بقى نازل لتحت زي ما انت شايفة كده. هنا عشان عدد الأعمدة مش كتير فعملنا التناقص بالشكل ده. بعد كده بقى هتشتغلي على كل عمود عمود وهنيجي نقفل مع بعض السليبة. بعد ما اشتغلتي عدد الأعمدة اللي بعد التناقص كده وصلنا لآخر السطر. احنا كده خلاص اشتغلنا الجزء ده تناقص اهو، تمام، وبقى نازل لتحت بالشكل اللي انت شايفاه ده. دلوقتي بقى هنقفل السليبر من عند الكعب من ورا، تمام. فاحنا كده هتخلي وش الشغل قدامك بالشكل ده، وبعدين بتتني الشغل على جوه وتظبطي كده بحيث ان الغرز تبقى قدام بعضها، البداية كده من هنا قدام النهاية من الناحية التانية، تمام، بالشكل ده عشان لما نيجي نقفل ونيجي نعدل الشغل يبقى التقفيل من جوه. بعد كده بقى بتلفي الشغل وبتدخلي الإبرة على ما بين كده العمود وما بين ارتفاع السلسلتين، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. بعد كده هنبتدي نقفل، تمام. هندخل الإبرة في العمود الأول والعمود الأول من الناحية التانية العمودين. بعد كده نقفل بغرزة حشو، بعد كده ندخلها في العمود التاني والعمود التاني من الناحية التانية. هو ده هيبقى التقفيل عندك، والتقفيل هيبقى بغرزة الحشو. ولو عايزة تقفليه بمنزلقة قفليه بمنزلقة. دخلنا الإبرة على أول عمود، ندخلها على أول عمود في الناحية التانية اللي هو بعد ارتفاع السلسلتين، وتسحبي الخيط وتقفلي عليهم بغرزة حشو. على العمود التاني بتدخلي الإبرة وتدخليها على العمود التاني في الناحية التانية، تسحبي الخيط وتقفلي عليهم بغرزة حشو. وده اللي بيتكرر معاكي، بتظبطي كده بحيث ان العمود يبقى قدام العمود اللي في الناحية التانية بالظبط عشان الجزء ده يطلع مظبوط معاكي. وبتقفلي بغرزة الحشو او منزلقات زي ما قلتلك. يبقى احنا الفكرة هنا انك بتدخلي الابرة على العمودين مع بعض، العمود اللي من الجنب ده والعمود اللي من الجنب ده، وبيبقوا قدام بعض بالظبط كده، وبتقفلي عليهم بغرزة حشو او منزلقة، بتقفلي كده لحد الاخر. بعد ما قفلتي وصلتي للاخر، في الاخر بقى هتدخلي الابرة على العمودين قصاد بعض كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الابرة، وبعدين بتاخدي لفة على الابرة كأنك بتشتغلي سلسلة كده وتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط صغيرة عشان نقفل بيها وبتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي اللفة كده وبإبرة التقفيل بتقفليه كويس تحت غرز الحشو اللي قفلنا بيه، وبتعدلي الشغل. وزي ما انت شايفة كده بيبقى عندنا دوران خفيف ما بيخليش فيه بوز للكلوك او السليبر من ورا. كده قفل. احنا كده فاضل لنا هنشتغل سطر كده كحلية للسليبر من عند الرقبة. السطر هيبقى بالشكل ده كده. اول حاجة هتجيبي الظهر كده مطرح ما قفلنا وهتعملي عقدة البداية وبتدخلي الابرة فوق العمود كده بالشكل ده، تمام، في الفتحة الصغيرة كده اللي بتبقى تحت العمود. هنا تحت العمود وهنا هتبقى فوق العمود. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وبتقفلي عليه كده، يعتبر اشتغلنا غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل على نفس المكان. تدخلي كده وتشتغلي منزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. احنا كده اشتغلنا على السطر. تروحي على السطر اللي بعده على الفتحة الصغيرة اللي فوق كده، تمام، تبقى فوق في العمود من فوق، تمام. تسحبي الخيط كده وتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 3 سلاسل وفي نفس المكان بتسحبي الخيط بمنزلقة كده بتعدي. هتروحي على الفتحة فوق العمود من فوق كده، تمام. تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل منزلقة في نفس المكان. وده اللي بيتكرر معاكي. فين بتدخلي الإبرة؟ في الفتحة كده عشان ما تبقاش في نص العمود، في الفتحة كده بتاعت العمود من فوق. في الجنب التاني بقى تبقى بتاعت العمود من تحت. هتشتغلي كده غرزة حشو وبعدين 3 سلاسل منزلقة، حشو 3 سلاسل منزلقة، تمام.
هتكرري كده لحد ما توصلي لحد هنا، وانا هاجي اشتغل بقى معاكي الجزء ده. بعد ما كررتي بالشكل ده تمام، وصلتي فين بقى؟ وصلتي لفوق العمود اللي هو كان اول عمود هنا. بعد كده هتدخلي تشتغلي غرزة الحشو جوه السلاسل اللي هي اللي في الغرزة تمام، اللي احنا بدأنا من عندها. تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل وتقفلي بمنزلقة في نفس المكان جوه السلاسل، تقربيهم كده. تتنقلي بقى جوه فين فتحة الغرزة كده اللي مطرح ما قفلنا الغرزتين مع بعض، تشتغلي غرزة الحشو وتشتغلي ال3 سلاسل ومنزلقة في نفس المكان. يعني احنا بنشتغل في نفس المكان حشو و3 سلاسل ومنزلقة. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي حشو 3 سلاسل ومنزلقة. هتشتغلي كده حشو 3 سلاسل منزلقة في المكان ده وده وده، وهنيجي نكمل. بعد ما كررتي بالطريقة دي، آخر حاجة اشتغلنا جوه السلسلتين اللي هما كنا بدأنا بيهم كده، وحطينا جواهم جوه ال3 سلاسل اللي حطينا جواهم بداية السطر الأول هنا في الغرزة دي تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا في الجزء ده كام واحدة عشان تبقي واخدة بالك؟ 1 2 3 4 5 6. بعد كده بقى هتشتغلي بنفس الطريقة، هتشتغلي على سطر وفين بقى؟ في الجزء اللي فوق، يعني مش تنزلي تحت هنا كده فوق. تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل حشو منزلقة أصلا تمام. تروحي على السطر اللي بعده فوق اهو. هو انا عيني مش شايفة فوق ولا تحت الصراحة، بس هو فوق اهو تمام. هتشتغلي على السطر اللي بعده في الفتحة الصغيرة دي، يعني هو الشغل بيبقى في الفتحة الصغيرة اللي فوق مش تحت العمود. حشو 3 سلاسل منزلقة تمام، وبتكملي كده لحد ما توصلي لحد الآخر. تشتغلي كده ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي بنفس الطريقة وصلتي لآخر سطر، احنا كده اشتغلنا فين؟ على السطر اهو تمام، وهنا كنا شغالين البداية تمام. فهنا بقى هتاخدي لفة على الإبرة، أو مش هتاخدي لفة على الإبرة عشان ما تبقاش عالية. هتسحبي الخيط كده وتسيبي حتة خيط كبيرة شوية عشان نقفل بيها، وتقصي الخيط. ما عملناش كده قفلة عشان ما تبقاش بارزة لفوق شوية تمام. كده خلاص بقى ماشي في سوا السطر. بعد كده هنقفل. لما بتقفلي بتدخلي الإبرة في نفس المكان كده تمام، فكله ماشي زي بقى ورا بعض. بعد كده بقى بإبرة التقفيل هتنزلي كده تحت الأعمدة تمام. تنزلي كده تحت الأعمدة لحد ما توصلي لحد كده انك تثبتيه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده شكل الفردة اللي اشتغلناها مع بعض. زي ما انت شايفة شكلها حلو جدا، وده كده التقفيل من تحت مش باين بص زي ما انت شايفة دي. ودي الفردة اللي كنت شغاليها من الأول. فده كده شكل السليبر عندنا أو اللاكلوك. زي ما انت شايفة شكله حلو جدا، والغرزة شكلها جميل جدا جدا. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.